السلام عليكم بنات. اليوم جبت لكم واحد الوصفة لزيادة الوزن بالنسبة للكبار يعني والصغار. هاد الوصفة البنات يعني سهلة، فيها جوج مكونات وكتزيد الوزن، كتفتح الشهية بشكل سهل وبشكل سريع كتزيد الوزن. هاد الوصفة البنات راه فعاله، يعني كتخاد بالنسبة للاطفال والكبار. الوصفة المكون الرئيسي ديالها هو ياغورت بالشوكولا، اي نوع ياغورت بالشوكولا. المهم انا عندي البنات هذا دانيت، المهم دانيت. المهم نتوما خذوا اي نوع، كاين هذاك ديال درهم، كاين المهم كاينين انواع، الاغلبية راه المهم اي نوع ديال ياغورت بالشوكولا. المهم البنات هذا ياغورت بالشوكولا. علاش ياغورت بالشوكولا؟ حيت الشوكولا كتزيد في الوزن. ما بغيتش داك ياغورت الابيض، المهم هاد ياغورت الشوكولا المهم راه كيزيد في الوزن. المكون الثاني البنات اللي هو متواجد في كل بيت، يعني هاد المكون راه معروف كيزيد الوزن. المهم المكون الثاني هو الحلبة، الحلبة البلدية. الحلبة البلدية البنات، الحلبة البلدية البنات راه كتزيد في الوزن، كتزيد في الكريات الدموية بالنسبة اللي عندهم فقر الدم، يعني كتعمل على تفتيح لون البشرة، كتصفي الوجه. المهم عندها بزاف ديال المنافع، غير هي كل واحد كيفاش كيستعملها، كاينه طريقه الاستعمال مختلفة. المهم البنات انا كنديرها حبوب مع هاد الدانيت، ما كناخدوش يوميا. المهم اللي بغات تزيد الوزن تاخدو يوميا، ما اللي بغات غير تفتح ليها الشهية ولا هذا تاخدو غير مرة في 2 jours ولا 3 jours. المهم البنات الحلبة حبوب، ماشي ديك المطحونه، ديك المطحونه شوية كنت جربتها كتطلق الا خلطتيها مع هاد ياغورت كتولي مروريه، كتولي مرة. المهم البنات من الاحسن ديروا هاد الحلبة حبوب البلدية، احسن البلدية بالنسبة للاطفال. البنات هذه احسن وصفه انكم تعطيوها لهم. المهم الاطفال من بعد الاكل، ماشي على الريق. هاد الوصفة البنات ما كتخادش على الريق، حيت فيها الشوكولا راه ما يمكنش تاخذ على الريق. من بعد وجبة الافطار اولا في ال goûter. الليل لا، ما تاخذش في الليل، حيت الشوكولا يعني سكري. المهم البنات كندير حبوب ديال الحلبة، يعني مقدار معلقه صغيرة، اللي بغيتو معلقه صغيرة معلقه كبيرة. كنخلطهم، كنخليه واحد شوية، كنحطو واحد 10 minutes هكاك حتى ل 15 minutes غير باش يندمجوا. ومن بعد كناخذ، يا اما كناخذو في ال goûter البنات، ولا ورا وجبة الغداء، ولا ورا وجبة الافطار. من الاحسن يتخاذ في الفطور ولا وجبة الافطار. ما فهمتوا هاد الشوكولا شوية كيشبع، يعني كتحسي بانك واكله، ولكن راه كيزيد البنات في الوزن بشكل زوين، كيفتح الشهية. الحلبة راه عندها بزاف ديال المنافع، والحلبه الا تخلطت مع شي حاجة يعني الكاكاو، خاصة الكاكاو المر او هذا راه parfait، كتعطي واحد النتيجة زوينة. الكاكاو المر زوين بالنسبة للناس اللي فيهم فقر الدم، يعني ما كاين ما احسن من الكاكاو المر. المهم البنات هاد الوصفة كناخدها يعني مرة في 2 jours ولا 3 jours. بالنسبة للبنات اللي بغات تغلاض يعني بسرعة تاخدها يوميا وراء الوجبات، فهي فعاله، كتزيد الوزن، كتفتح الشهية. المهم راه صحية، ما عندها حتى ضرر. المهم غير الياغورت ما يكونش بارد، من الاحسن ما يكونش بارد، يكون خارج من الثلاجة واحد نص ساعة هكاك عاد باش تاخذوه، حيت مع الا كان بارد والحلبه كتعرفوا بلي حتى هي كدير البرد. ولكن من الاحسن في هذه الفترة دابا راه مزيان الحلبة مع حد الصيف، يعني مع حد 9 10 هكا راه مازال الصيف كاين.